صعيدي في الجامعة الأمريكية اهو اهو. بعد 25 سنة الحمد لله. سبحان دخل الله. الجامعة الأمريكية بالبدلة الصفراء. صح؟ وانا جبت اصفر كمان عشان دخلتها يبقى- سرقة. عملت المشهد سرقة بيقولوا لي كده. خطفته. كان في عملت حاجه إيه؟ كان في حاجه مفهومه وقتها غلط، ان الصعيدي ده جاي يتريق على الجامعه الامريكيه وبتاع. فكنا ممنوعين من التصوير، فجبنا عربيه زي الكاميرا الخفيه كده بستاير سودا. وكان الشوط ان انا انزل بس. استاذ سعيد حمد المخرج عايز ياخد يافطه الجامعه الامريكيه. عايز ياخد اليافطة بالظبط. وانت داخل. وانا داخل، ولو شفتوا الفيلم دلوقتي هتلاقي ميكروباص احمر كده فيه ستاير سود. وانا رحت نازل وماشي وانا بالبدلة داخل. الصفراء. ايوه والشنطة. ايوه. هو اللي يهمه قلت له انت عايز ايه؟ قال لي عايز بس وانت تدخل واللي يحصل يحصل. قلت له ماشي. رحت داخل وماشي، الناس بتوع الامن ده عارف، وقاموا جايين وانا ماليش دعوه. رحت بس ايه قفشوه. يلا ولا بقى. اي حاجه، انا عايزه ياخد. هوب ستوب، ايه اللي حصل؟ قلت له يا عم مفيش حاجه، اسفين، السلام عليكم، ومشينا يعني. خلاص. بس لا بعد كده الحقيقه يعني من اول جهه كرمتني بعد الفيلم، يعني لما الفيلم اتشاف. تشكري. لقيت لقوا فيه حاجات حلوة جدا، لقوا اللي هم مش متخوفين منه، لقوا فيلم الحمد لله معاهم مش ضدهم يعني. وأول مرة تيجي الجامعة تعمل عرض كده مع الطلبة. واو. أول مرة؟ لا، تاني مرة. عملت؟ جيت أنا والدكتور مدحت العدل، والمكان لوحده وأنت نازل يا أستاذ محمود من البيت. هو إحنا هنفضل واقفين ولا المفروض؟ لا هنقعد. هو خايف لحد يجي يمسكه. لا أصل أنا حضرتك ما ينفعش لا أنا تخاف. بس بقول ربنا لحضرتك يستر الليلة دي، أنا مش قده خالص بصراحة. لو وانت نازل انت رايح فين يا بابا؟ انا رايح الجامعه الامريكيه. الموضوع بيختلف معاك بقى وانت جاي على الكوبري كل الفلاش باك بيجي وانا رايح فين وفاكر لحد قبل ما اطلع يعني. فمجرد المكان طبعا ليه ذكرى عندي عظيمه، فعشان كده من اسعد الاماكن اللي بكون بتواجد فيها يعني. تفتكر لو كنت دخلت درست في الجامعة الأمريكية كنت عملت إيه يا محمد؟ هي المعجزه في ان انا مش ادرس، المعجزه انا هدخل ازاي يعني. 57.5 في الثانويه العامه. ده كويس انت. والله. انت جايب اكتر مني، انا جايب 56 والله ونص. العظيم. والله. وقتها انا مصر يعني. الجامعه الامريكيه ما كانتش مشهوره قوي كده يعني. اللي هو فين وفين تسمع ان حد هو طبعاً، في اولاد ما كانش جامعه زي امريكيه. ما كانش زي دلوقتي طبعا. ولا كان الطموح يعني، كان الطموح في الفن ومعهد السينما، بس ربنا جابني ليها كمان، ويعني كانت من اسباب سعدي الحمد لله. ولادك بقى جم الجامعه الامريكيه؟ طبعا. فاطمه خريجة هنا وكده، بس احمد وفريده مش هنا. لا، فريده في نيو جيزه، واحمد ما زال في ثانوي. بس برضو يوم ما فاطمه اتخرجت والمناسبات اللي كنا بنيجي فيها دي، انا ببقى في حاله لوحدي، لان مهما عملت افلام كتير في حياتي، انا اسف يا جماعه مديكوا ظهري. لا احنا مهما عملت افلام كتير في محمد خليك انت الناحيه دي وانا الناحيه دي. ايوه واحده كده واحده كده. سيظل صعيدي يعني ليه حاله خاصه بصراحه يعني. طبعا. يعني فالحمد لله نعمه كبيره من رب العالمين. الحمد لله. لسه بتتكلم وانت نايم يا محمد؟ يعني بس مش زي الاول يعني. يعني ممكن كلمه وادخل على طول، لكن كلمه وتخش فين؟ زمان كنت بقعد. ايوه زمان كنت بقعد وافتح معاك حوار وانت نايم. والله العظيم. احكي لنا الحكايه دي. ايه دي كتير كانت بتتكرر، اللي هو بقى خلاص يعني البيت اتعودوا ما يلاقوش صحيح بلانيه، ما يتعاملوش معاك. عايزين وصف دقيق للمشهد. يعني انت بتبقى في السرير او بروح قايم. بتروح قايم؟ بروح قايم. ده انت بتمشي بقى مش بتتكلم. أيوة. لا ده انا بمشي وبتجول. بس ما بنزلش الشارع. لا يعني طب الحمد لله في البيت يعني. واقعد واتكلم واضرب سندوتش يعني كاني حقيقي. نيجي بكره يا واد مش عارف ايه مين ده، فاكتشفوا الموضوع ده، ابتدى يقل الحمد لله. هي الخطوره في الحاجات دي انه يتعدى حدود باب الشقه، وانا كنت جوه الشقه. ما بتلاقيهم كانوا بيقفلوا المفتاح ولا حاجه. الحمد لله.